عن جد كنت عم تقرا لنا قراءة انت الكلمات تبعون الغنية، ما هيك؟ ايه. شو الكلمات؟ تعالوا نقراهم، تعالوا بس خلينا نقراهم، قراءة قراءة استاذ. ليه ليه لحتى لا لبين ما يصلح الميكروفون، لبين ما يصلح الميكروفون بس. انا بالنسبة لي مرحبا. تصلح عن جد؟ لا لا بس في شغلة هو بالانجليزي قوي الاستاذ جهاد، فمشان هيك لا لا يعني والله عن جد شو يعني فانه بالانجليزي هي هي انه شو كنا عم نقول؟ شو الكلمات؟ I have never. لا لا ما كنت عم بقراها، انا عم بقول انه هذه الاغاني هي جيلنا، جيل السبعينات. ايه. Strangers in the way، ما هيك؟ انت ما بدك تتعلم؟ شو قصة الميكروفون؟ انا ما راح غني، ما راح غني. ايه لا شو بس كنا عم نقول شغله انه الاغاني الجميلة. شو كلماتها بتقول؟ Strangers in the night, exchanging glances. ايه هيدي ايه شعر شعر معلش. Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. What were the chances we'd be sharing love before the night was through? Something in your eyes was no inviting, something in your smile was so exciting, something in my heart told me I must have you, I love you, all of you, you love me, all of you. Strangers. هلا بتكون بنتي مريم عم تشوف الحلقة بمصر، هي كل عام وانت بخير لمريم ونوران ويوسف وام يوسف وكل اهلنا الاحبة. هلا بتكون عم تضحك علي دائما، بتقول لي بابا لا تحكي انجليزي، انت بتحكي انجليزي بالايطالي. بتقول هلا عم تضحك، انا شايفك هلا واقف بالارض، ما هيك مريم؟ هي بالقاهرة. Yeah. Come on everybody. Go. وين صوتي؟ ما بفهم. شكرا. برافو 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 استاذ جهاد، برافو عن جد عن جد، برافو برافو، شكرا كثير لك.